زين، هسه لا، شلون اجاوبهم؟ شو اسوي له؟ خير. يعني يجي عامل ويسال على السعر وما يشتري، شو اسوي؟ شوف، من يصير السعر اولوية للزبون، احتمال كبير احنا بطريقنا للبيع صار عندنا خطا بالخطوات. مثلا ما صار وياك مرة من مرات محتاج شيء ولازم تشتري وانت ما عندك ولا فلس؟ اي عادي، اتداين. عافية، بالضبط. هسه شلون الزبون يوصل هيج مرحلة؟ يعني يتداين ويشتري. انت مركز على بضاعتك، على السعر. مثلا احنا نبيع بارخص سعر ونسوي بروباغندا على هذا الموضوع. يعني انت جاي تركز على شيء اسمه سعر، وشلون تريد الزبون ما يركز وياك على السعر؟ مثلا الزبون من يتصل ويستفسر، هنا تبدي تشرح له بعد اكثر شغلات اللي اصلا ماكو داعي لها، ممكن ما لها علاقة بالسؤال وحاجه الزبون، بس مجرد توضيح اضافي. هنا الاحساس اللي يوصل للزبون انت بس تريد تبيع له وتمشي بضاعتك، اصلا حتى ما يفكر يشتري من عندك انت.